وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. إننا بقلوبنا نوحدك فارحم إلهي ضعفنا واغفر يا رب ذنبنا واقبلنا وارفع قدرنا إنا جميعا نشكرك. وارحم إلهي ضعفنا واغفر يا رب ذنبنا واقبلنا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. برنامجنا يا جماعة برنامج عابدون. أول طلب في القرآن كان إياك نعبد. أول أمر في القرآن يا أيها الناس اعبدوا ربكم. الوصف اللي شرف ربنا به النبي صلى الله عليه وسلم حبيبه خليله مصطفاه كان سبحان الذي أسرى بعبده. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لنا إن سورة قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون اللي بتتكلم عن العبادة يقول لنا إنها ربع القرآن. ربنا خلقنا ليه؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ربنا يأمرنا إن احنا نبقى حياتنا كلها ليه سبحانه وتعالى. يقول قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. إزاي نحقق مفهوم العبودية ده في حياتنا؟ إزاي تبقى العبادة كل شيء في حياتنا يبقى عبادة؟ إيه خطتنا في البرنامج ده؟ ليه سميناه كده؟ ويا ترى إيه هي عبادة؟ هو ده اللي احنا ان شاء الله هنتكلم عليه مع حلقات عابدون فابقوا معنا. بطلة الحلقة نخلة. نخلة يا ريت لينا احساس زي احساس النخلة دي. في الحديث الذي رواه البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم لما صنع له منبر وجاء يوم الجمعة فقعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر صاحت نخلة حتى كادت أن تنشق فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أخذها فضمها إليه. يا ريت أبقى في حضن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يا ريت أبقى مكان النخلة والنبي صلى الله عليه وسلم بيضمها فجعلت تئن أنين الصبي الذي يسكت حتى استقرت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم بكت على ما كانت تسمع من الذكر. تيجي نبكي؟ تيجي نظهر لله عز وجل فقرنا له؟ تيجي نقول لربنا من خلال رسالة تبعثها دمعة تنزل على خدك تقول لربك إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. تيجي نرقق قلوبنا القاسية. فإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال إن لله آنية من الأرض وآنية الله في الأرض قلوب عباده الصالحين وأحبها إليه ألينها وأرقها. تيجي نبكي قبل البكاء الأعظم. النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أهل النار ليبكون حتى لو أجريت السفن في دموعهم لجرت وإنهم ليبكون الدم. تيجي نبكي وقد جلس بعض الصالحين إلى عبد الله بن عمرو في الحجر فقال ابكوا فإن لم تجدوا بكاء فتباكوا لو تعلمون العلم لصلى أحدكم حتى ينكسر ظهره ولبكى حتى ينقطع صوته.
ليه نبكي؟ نبكي لأن البكاء سبب للعتق من النيران، للوقاية من نار جهنم. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: عينان لا تمسهما النار، عين بكت من خشية الله، وعين باتت تحرس في سبيل الله. وروى الترمذي وصححه الألباني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن إلى الضرع. هو اللبن هيرجع تاني؟ لا يمكن أنه يرجع تاني. وهكذا لا يمكن لو وفقنا للعبادة دي، لو ربنا من علينا بالعبودية دي، لا يمكن أن تمسك النار. ليه نبكي؟ نبكي حتى يظلنا الرحمن في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم في شأن 7 الذين يظلهم الله في ظله: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. عبادة سر وعبادة البكاء. ليه نبكي؟ نبكي لأن البكاء سبب لأن يحبنا الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس شيء أحب إلى الله من قطرتين وأثرين. إيه أكتر حاجة ربنا بيحبها؟ بيحب قطرتين وبيحب خطوتين. يحب قطرة من دموع من خشية الله، ويحب قطرة دم تهرق في سبيل الله، ويحب خطوة أثر في سبيل الله، خطوة تروح فيها مسجد، خطوة تروح تعلم فيها الخير، خطوة تدعو فيها إلى خير، تدل إلى خير، تقضي حاجة. خطوة في سبيل الله، أثر في سبيل الله، وأثر في فريضة من فرائض الله. كل خطوة تذهب بها إلى المسجد ترفعك عند الله درجة. ربنا بيحب قطرة الدم اللي دم الشهيد، وشوفوا يجمع بينها وبين قطرة الدموع اللي تهرق من عينك، اللي تنزل من عينك حمل الرسالة، رسالة الخشوع والذل والافتقار لله تبارك وتعالى. ليه نبكي؟ نبكي عشان نستدفع عن أنفسنا العذاب. في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تدخلوا على هؤلاء المعذبين. لما النبي صلى الله عليه وسلم مر بديار ثمود يلي بتجري على الفتن، وبالذات في زمان الصيف لما الناس تلاقيهم بتهجم وتجري على الشواطئ وأماكن الفتن وأماكن تتنزل عليها اللعنات، النبي صلى الله عليه وسلم لما عدى على ديار ثمود قال: لا تدخلوا على هؤلاء المعذبين، ما تعدوش إلا أن تكونوا باكين، فلا تدخلوا عليهم لا يصيبكم ما أصابهم. علشان ما يحصل لناش زي اللي حصل لهم لما نزل غضب الله عليهم. لكن تعمل ايه؟ الشهوة لما بتستحكم على الواحد واحنا بقينا بنمشي على مزاجنا، خلاص بقى مش مشكلة بقى، ربنا ساخط، ربنا راضي. فالدموع بتستدفع العذاب. لا تمر عليهم إلا أن تكونوا باكين لا يصيبكم ما أصابهم. ليه نبكي؟ نبكي عشان يرفع. في حديث كعب بن مالك، عارفين قصة كعب بن مالك لما تخلف عن غزوة تبوك وحصل ما حصل، وسافر النبي صلى الله عليه وسلم إلى تبوك وغزا هذه الغزوة وغنم ورجع، وراح له كعب بن مالك وقال له: ما كانش ليا أي عذر في أن أنا أتخلف عن الجهاد. وبعد كده نزل عليهم العقاب من رب الأرض والسماء، 50 ليلة يهجروا من النبي ومن الصحابة صاحبي الثلاثة الذين خلفوا، حتى إذا ضاقت عليهم الأرض وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه، ثم تاب الله عز وجل عليهم ليتوبوا. كان في ضمن الكلام ده لما تقرأوا الحديث الطويل بحديث كعب بن مالك، جاءت امرأة هلال
واحد من صاحبي كعب اللي هم كانوا مرارة ابن الربيع وهلال ابن أمية. فامرأة هلال جاءت للنبي صلى الله عليه وسلم وقالت إن هلال شيخ ضائع ليس له خادم، فهل تكره أن أخدمه؟ قال لا، ولكنه لا يقربنك، ما ينفعش يقرب منك. قالت إنه والله ما به حركة، والله ما زال يبكي منذ كان من أمره ما كان إلى يومه هذا. فكان البكاء سبب من جملة الأسباب التي رفع بسببها البلاء عن هلال بن أمية. لما السيدة عائشة وقعوا في عرضها وكانت حادثة الإفك، ماذا كانت تصنع؟ قالت فظللت أبكي حتى ظننت أن البكاء فالق كبدي، ثم أنزل الله براءتها من فوق 7 سماوات وبرأها وأنزل الوعيد الشديد في كل من يقذف محصنة إلى يوم الدين. أي واحد يتعرض لوحدة ويتهمها بالفحش أو يرميها بكلام يبان من خلاله إن هي إنسانة سيئة السمعة، أنزل الله عز وجل الآيات من سورة النور. الشاهد فيها إن السيدة عائشة من خلال بكائها رفعت الشكوى إلى الله فرفع عنها البلاء. ليه نبكي؟ نبكي دواء للقلوب القاسية. أنه لما مات ابن للنبي محمد صلى الله عليه وسلم ووجده النبي صلى الله عليه وسلم وصدره يتقلقل، فبكى النبي صلى الله عليه وسلم. فقال سعد بن عبادة أتبكي؟ هو ينفع النبي يبكي؟ قال إنما يرحم الله من عباده الرحماء. البكاء رحمة، والرحمة لو نزلت القلب ترقق القلب. وفي الصحيحين عن أبي قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إني لأقوم في الصلاة أريد أن أطول فيها فأسمع بكاء فأتجوز في صلاتي كراهية أن أشق على أمي، لأنه رحمة. كأن بكاء الصبي بعث للنبي رسالة خفف ارحم، لأن أمي الآن في وجد شديد. احنا ليه نبكي؟ نبكي لأنها علامة التوبة النصوح. قال فتح الموصلي 3 هي علامة التوبة النصوح: مخالفة الهوى، وكثرة البكاء، ومكابدة الجوع والظمأ، وكثرة الصيام. 3 حاجات تعرف انت تايب ولا لا. ايه؟ اول شيء انك تقول لنفسك لا في حاجات كتير. تاني حاجة تبكي من خشية الله. ثالث حاجة تكثر من الصيام. دي علامة التائب لله توبة نصوحة. ازاي نبكي من خشية الله؟ نعمل ايه؟ ايه الاشياء المساعدة اللي توصلنا للعبودية دي بعد ما عرفنا الفضل الكبير والعظيم ليها؟ اول حاجة البكاء يأتي بمعرفة الله بأسمائه وصفاته. من عرف الله خافه ورجاه. وقالوا لكل شيء علم، وعلم الخذلان. عايز تعرف ربنا بيحبك وبيوفقك ولا لا؟ انظر هل تبكي من خشيته ولا لا. علامة الخذلان ترك البكاء من خشية الله، وعلامة الرضوان البكاء من خشية الله. عايز تبكي؟ تفاعل مع القرآن، تفاعل، عيش مع القرآن. قال الله إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا، خشوع، ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا، ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. عايز تبكي؟ انظر لحال النبي صلى الله عليه وسلم ولحال أصحابه وتأسى. لما قرئ على النبي صلى الله عليه وسلم فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا، بكى النبي صلى الله عليه وسلم. كان أبو بكر
يقول لما رأى وفد اليمن ووجدهم يبكون من خشية الله كان يقول هكذا كنا حتى قست قلوبنا. أبو بكر بيقول هو احنا كنا كده، كنا دايما نبكي من خشية ربنا كده لغاية ما القلوب تغيرت. هذا أبو بكر الذي تصفوه أمنا عائشة لغاية وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، وتقول له إن أبا بكر رجل أسيف إذا دخل الصلاة لا يتمالك، ما يقدرش أول ما بيدخل الصلاة ويحس إنه هو واقف قدام ربنا سبحانه وتعالى لا يتمالك نفسه فيخر للأذقان باكيا، يبكي من خشية الله. وروى البخاري أنها عبد الله بن شداد قال سمعت نشيج عمر وأنا في آخر الصف وهو يقرأ سورة يوسف، فلما وقف على قول الله إنما أشكو بثي وحزني إلى الله بكى عمر وتفطر قول عمر وهو يشتكي لله من أحزانه وهمه، إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. وعن سالم بن عبد الله أن ابن عمر قرأ وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فدمعت عيناه، فبلغ صنيعه ابن عباس فقال يرحم الله أبا عبد الرحمن لقد صنع كما كان يصنع أصحاب النبي محمد حين نزلت هذه الآية. وعن تميم الداري أنه قرأ قول الله عز وجل أم حسب الذين اجترحوا السيئات، السيئات بتجرح فيك بتقطع فيك، اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وقرأت أمنا عائشة قول الله تبارك وتعالى فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. فبكت أمك، فبكت عائشة، فبكت لما تذكرت يوم المعاد، يوما عذابه مستطير. بكت عائشة لما مر على قلبها مشهد الآخرة فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. ابكي، والبكاء يأتيك مع كثرة ذكر الله، فالقلب الذاكر قلب يخشى الله. قال النبي رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. ابكي، ومن أعظم الأسباب الجالبة للبكاء أن تكثر من الطاعات. قال بعضهم من أكثر مع الله الصدق نديت عيناه. ابكي بتذكر الموت ورؤية المحتضرين. لما مات ابن النبي إبراهيم قال النبي إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن ولا نقول إلا ما يرضي الله وإن لفراقك يا إبراهيم لمحزونون. ذكر الموت يرقق القلب يدمع العين. ابكي بزيارة القبور، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة وترق القلب وتدمع العين. ابكي، ومن أسباب البكاء من خشية الله أكل الحلال. سئل بعض الصالحين بما تلين القلوب، قال بأكل الحلال. ابكي، ومن أسباب البكاء
الابتعاد عن المعاصي. قال مكحول: أرق الناس قلوبا أقلهم ذنوبا. يا عالكلمة دي، يا عالكلمة دي لو تبقى قدام عينين كل مسلم. أقل الناس ذنوبا أرق الناس قلوبا عند الله، وهم أفضل الناس عند الله. ابكي. ومن أسباب البكاء سماع المواعظ. الصحابة لما وعظهم النبي صلى الله عليه وسلم قالوا: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. ومن أسباب البكاء تذكر القيامة. بكى أبو هريرة فقيل له: ما يبكيك؟ قال: أما إني لا أبكي على دنياكم، ولكن أبكي على سفر بعيد، على بعد سفري وقلة زادي، وإني أمسيت في صعود على جنة أو على نار ولا أدري إلى أين يؤخذ بي. ابكي. ومن أسباب البكاء أن تتفكر في المصير. ما خرج عبد الله بن مسعود إلى السوق فمر على الحدادين وهم قاعدين ماسكين الحديد وبيسهروا في النار إلا كانت عيناه تسيلان من خشية الله. ابكي وادعو الله أن يرزقك عينا تخشع وتخضع وترق فتدمع. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع. ابكي. وإن لم تستطع البكاء فتباكى. اجمع قلبك، حاول أن تتباكى حتى تبكي، لعلك إن وفقت إلى البكاء أن يخشع قلبك، أن يرق قلبك، أن يلين قلبك، فتكون أعظم عبودية. محتاجين نبكي، محتاج تعيط. ابكي على نفسك، ابكي على خطيئتك فهي النجاة. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لعقبة بن عامر في الحديث الذي رواه الترمذي وغيره، قال له لما سأله ما النجاة قال: ابكي على خطيئتك وليسعك بيتك وأمسك عليك لسانك. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا قلوبا تحبه وتخشاه، وأن يرزقنا أعينا من خشيته مدرارا في الدموع من خشيته سبحانه وتعالى، وأن يرزقنا وإياكم الصدق والإخلاص في القول والعمل، وأن يمن علينا وعليكم بلذة العبادة، بلذة القرب، بلذة الخشية منه سبحانه وتعالى. فستذكرون ما قلت لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا سامع الدعوات جئنا عند بابك نعبدك، لا نخشى غيرك إننا بقلوبنا نوحدك. فارحم إلهي ضعفنا واغفر يا رب ذنبنا، واقبلنا وارفع قدرنا إنا جميعا نشكرك. فارحم إلهي ضعفنا واغفر يا رب ذنبنا، واقبلنا وارفع قدرنا إنا جميعا نشكرك. إنا جميعا نشكرك.